موسيقى هذه هي البيئة السياحية في البجراوية والاكتمام بتفاصيل الآثار وتطويرة للاستفادة من المردود المادي زي سجعنا السياحة بالتأكيد في سودان أكثر وأكثر الزميل العزام والحكيم مراسل ولاية نهر النير كان عبر هذا التقرير سنستمر معكم وموروساتنا الفنية وعوالم الفن المعروف بها السودانيين في كل بقعة في السودان في هذه المرة سنمشي للنير الأزرق تحديدا ورقصة جميلة على آلة الوازح الحياة مسرح كل منا له دور فيه هذا المسرح له أدوات متعددة باختلاف الدور الذي يلعبه الفرد وحينما تتوحد الأحاسيس في لحظة ما وزمان ما ومكان ما يكون المسرح قد اتخذ شكلا آخر من الفرح النبيل الذي يجسده تراث شعبي بمحلية جيسان التي شكلت فرق الوازة أو الزنبارة لحظة إذن معنا جماليا تستجيب له الحواش وتتفاعل معه الدواخل بارتياح كهذا الذي نراه أمامنا حياتنا السلام الإجتماعي فيها موجود بالفطرة السعادة عصفور لا يهدأ جناحه تحليقا وتهويما وتطريبا لكل سامع على أنغام الوازة التي تمثل رابط إخاء ومحبة حينما يلتق الناس في مناسباتهم الإجتماعية موسيقى حينما تأتي لحظة الانفعال الداخلي مع شعور محسه وفق احتياجنا ورغباتنا مناياتا لحبيب غائب عننا أو أقلقنا ابتعاده منا أو اشتاقه كل مبض فينا نتخطى حاجز السن والعمر نجتر زمانا ربما يكون قد ولنا بحساباتنا ولكنه يظل يشكل حضورا ممراحا يكتمل على أنغام الوازة في فضاء للحب فيه مسرا ومرقد وسواعي تنشد عناقا لأرض حبلة لذكريات لن تبرح الذاكرة رغم الكلمة التي قالها الزمل في تفاصيل هذا الجسد أن تعبر عما يعتمل ذواخلك هنا شيء متاح للجميع في كل تفاصيل الحياة اليومية ساعة للاستجمال والاسترواح تختلف مسميات الآلات المستعملة في التعبير عن ذلك ولكنها تلتقي في أنها تجمع الشمل وتوحد الكلمة والإيقاع الداخلي لمن جمعهم المكان وأتى بهم الزمان بمختلف دواع القدوم فهذه الجماعة التي تتعاطى الرقص على أنغام البلو نجرو قال محدثنا إنها كلمة تتكون من مقطعين باللهجة المحلية بلو تعني الزنبارة ونجرو تعني النقارة فجاءت التسمية مدمجة هؤلاء في هذه الساحة التي تضج رقصا وانفعالا ودانيا بما تصدره من أنغام المرأة هنا لا تنفصل عن الرجل بأي حال من الأحوال فهي معه في الحق تشد من أذره تتهابه كل مقاومات الاستقرار حفزا له لمزيد من العطاء والعمل وتتزين له في إشارة إلى أن الدفء الأسري سمة لهم تتنوع الإقاعة في بلاده وتتشكل تلفة من منطقة لأخرى ولكن الحب يظل رابطا وثيق العراء واضح القسمات يمشي بينهم في إباء وشموخ ومحبة ترجمة نانسي قنقر اشتركوا في القناة